بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك وأقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي وما أريد أن أبدأ به من منطقي وأتوفى به من طلبتي وأرجو لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفي وذري إلهي إن هرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وهلول سخطك إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أذل حسن توكلي عليك فقلت ما أنت أهل وتغمدتني بغفلك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النذر لها فلها الويل إن لم تغفر لها إلهي لم يزل برك علي أيام حياتي فلا تقطع برك عني في مماتي إلهي كيف يس من حسن نظرك لي بعد مماتي وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي إلهي تول من أمري ما أنت أهله وعد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهل إلهي
قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى ستر علي منك في الأخرى إلهي قد أحسنت إلي إذ لم تذر على أحد من عبادك الصالحين فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد إلهي جودك بسط عملي وعفوك أفضل من عملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغن عن قبول عذره فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيء إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب طمعي ولا تقطع منك رجائي وأملي إلهي لو أردت أواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تعفني إلهي ما أظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلبها منك إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلتني النار علمت أني أحبك إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي إلهي كيف انقلب من عندك بالخيبة محروما وقد كان حسن ظني بجودك أن تغلبني بالنجاة مرحوما إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السهر وأبليت شبابي في سكرة التباعد إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنسل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك إذ العفو نعت لكرمك إلهي لم يكن لي أولاد فأنتقل بي أما
معصيتك إلا في وقت قد تميل لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأطاعك يا غريبا لا يبعد عن المغترب ويا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابك إلهي حبلي قلبا يدني منك الشغب ولسانا يرفع إليك صدقه ونظرا يقربه منك حقه إلهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتاج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستجير وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ظني من رحمتك ولا تهجبني عن رافتك إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك إلهي وألهمني ولن بذكرك إلى ذكرك وهمتي في روح نجاة أسمائك ومحل قدسك إلهي بك عليك إلا ألهقتني بمحل أهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجعلني ممن صرف ذنوب وهجبه سهبه عن عفوك إلهي حبلي كمال الانقطاع لك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها لك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى معدن العظمة فتسير أرواحنا معلقة بإذ قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولاهبته فسجد لجلالك فناجيته سرا فحمل لك جهرا إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوت الآيات ولن قطع رجائي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاصفح عني بحسن توكلي عليك إلهي إن هتتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك إلهي إن علامتني الغفلة عن الاستعداد لبقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك
فقد دعانی للجنت جزیل ثوابک. الهی فلک اسأل، از تو میخوام، و الیک ابتهل و برغب. اسألک ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تجعلنی ممن یدیم ذکرک ولا ینقض عهدک. پیمان تو رو نمی شکند ولا یغفل عن شکرک ولا یستخف بامرک. الهی والهدنی به نور عزک الابهج فاکون لک عارفا و عن سواک منحرفا و منک خائفا مراقبا. یا ذا الجلال و الاکرام. یا ذا الجلال و صلی الله علی محمد رسوله و آله الطاهرین و سلم تسلیما کثیرا.